السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ست فكات كوجا صدا سيدي تلفنا ولا لسيسي نجدام بانا ريبت سيدي ست فكات نقارم تقطاتي ست فكات نقارم تقطاتي مكاكا ينتنتي مكاسني سبول جالة غرغر بباسني كامي ياريني كان سجدني لوي فيني جبسا بون نياسني مالك سامت چالا فاس گرگرتني اگا كينيا فواني مال فارتني مالك سامت چالا فاس گرگرتني اگا كينيا فواني مال فارتني ورمون نگا كباب فينين سابقا ركدا غرغاري منا فتنگا بلين لفاتي بافريكا بنگا مال بربادا فرمون کے مبارکا بلين لفاتي بافريكا بنگا مال بربادا فرمون کے مبارکا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ست فكات ورمون تكتاتي. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. بتنوينة جيران سينية ورمون تكتاتي يا مجان فرد أجران دبي أجايباتي.